انت ابن عرب تفرزن الكلام اللي اقوله. ها شيعود الليالي او ما اظنها تعود، حلوات كثر جيبيها لمتنا، بكيت ونادي بيت فرقة الخوان، وحش خلافهم وبضيج خلتنا. اسمع اسمع هذا الكلام، وحش خلافهم وبضيج خلتنا، شيعود الليالي وما اظنها تعود، حلوات كثر جيبي لمتنا، بكيت ونادي بيت فرقة الخوان، وحش خلافهم وبضيج خلتنا، خويا يا الشمعة وجنت يا منور البيت، ظلم البيت صار وطفت شمعتنا. ولذلك زينب الله، خلنا نروح لأم المصايب. ها ولذلك زينب لما مرت على الحسين ايش قالت له؟ والله لا نادت على اولادها ولا نادت على ربحها، لا شلون والله زينب ايش قالت للحسين؟ قالت له هديت حيلي هديت حيلي وفرقتك هديت حيلي. ويا ما نام ليالي ما نام ليالي فقد الاخو ما نام ليالي. يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي، سلوى الدليل سلوى الدليل، كبيرة كبيرة ومشت سلوى الدليل. ليش بويا ليش؟ شنو الاخ ها؟ انا يتجيلي يتجيلي ولو ما الحمل يتجيلي. اريد اسمعك الكلمات اللي اريد اقراها انا بهالدمعه. خويا والقلب يدخل والقلب يدخل، اطيب للبيت والقلب يدخل. يا بريد والي بريد والي، وتدري البيت خويا يريد والي. أنا ذيك الليالي ذيك الليالي عشرة أيامنا وذيك الليالي. أنا قبل ما أصعد المنبر كان يمي واحد من أخوالي، سألته قلت له السيد شنو كبير عمره؟ قال لا شباب. يا شباب الما تهنى بدنيته، للقبر ويله صارت زفته، بعد ما عرش وشبنا حلته. يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي يا ابن امي، صغير ما خلص شباب سنين. عندنا واحد يسوي محاورة اريد اختم بيها المجلس. يسوي محاورة بين من؟ يسوي محاورة بين الام وبين ابنها.